والله نزلوا احمر عليه. واو يا رجعني هذا انا وياه. ابو احمد. كفو يا عمري. 22 ازرق كمان. يلا يلا علي علي علي. في واحد ورا، اكل 22. في واحد ورا. وين راح الكلب؟ احد منهم. ضايعين يا اخوان. احا ايمي ايمي. هذا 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 اكثر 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 اكثر. ترى اكثر هذا 50. هاي اكثر هاي. knock هذا، هي نوكته هذا اللي كان عندكم. بسرعة بسرعة بسرعة، هي اللي وراك. احمد سريع ترى هذي واحد والله ما يمكن اوقفك. روح روح روح، ما عليك انا روح. طلع من ال game. لا والله ما طلع، قاعد يمسك. راح راح. فكرته وقف، فكرته طلع من ال game. خرا drop هسه. في واحد اعطيته 71. هيا هي فوق. في واحد اعطاني sniper. ها؟ امشي عليه امشي عليه. والله ما في موارد يا احمد. ايش هو؟ اعطيته 50 ابيض. هذا المكان. ايه يا الكلب هذا. knock knock knock. شباب يلا نبغى push عليه. هذا one one هذا one. حبيبي هذا مش عارف يتحرك على الارضية. الأرضية. اطلع يا زي. خله خله خله. لا يا زلمة، أنا قاعد بحل المهمة. كيف يعني؟ لا ما في zone زي أحمد، تبي لعبة؟ ما ينفع عليك. يلا يا احمد. إذا تبي لعبة، ها؟ Fortnite بلعبها لحالي. والله يا بنايف انت يا زلمة لو انك رجال. شو هذا؟ هاي شو هاي؟ هاي كمان واحدة يا بنايف، ايش فيها؟ هاي كمان واحدة هاي. بس لا ما هاي والله لا. احا بنايف ايش مش طبيعي وضعك يا بنايف. ليش؟ والله صار صار. والله ما انت طبيعي ما شاء الله. انا توني شفته من شوي. عندي واحد، عندي واحد. اوه والله عندك ما تنزل معانا. بطمعوا مني، بطمعوا مني وانا الله يلعنه، الله يلعنه. عندي دوم يا اخوان، عندي دوم. يا ساتر هذا واحد راكب انا. من وين اجى دوم ما بعرف، ما لقيت غير ورا الباب. طب بموت بموت بموت. طب ليش امسكني؟ ايش صار؟ امسكني امسكني بموت. حرق بنا، حرق بنا، حرق بنا، حرق بنا يا شباب. والله جرك علي ها. ابعد. انزل لي انزل لي تقدر. حرقنا يا ابو نايف، تكفى يا ابو نايف، حرقنا حرقني احرقني يا ابو نايف. يلعن ابوه هذا وش السوالف؟ حرقنا. ايوه ابو نايف شاله. على الزر الحين، رايحين على الزر. راح الزر معلش. ما في team ثاني عندي، حاول يحصرون ال zone، يحصرون ال zone. يا ابن ماشي يحصرونه هم برا ال zone. واحد 90، واحد 9 90. اللي فوق بعد 90. اعطينا ال sniper دقيقة. ها علقم يا شيخ. ماخذ حقه بحبك شو، ماخذ حقه بدقك شو. يا عمري يا واحد. 35 ازرق اللي عندك، اللي ورا معك كمان 35 ازرق. لعن ام المبن. Nope.